أهلا بكم مشاهدينا الأعزاء في بداية هذه الحلقة الخاصة من برنامجكم الأسبوعي اهتمامات سنخصصها للتجميل رضخا لطلبات في البعض ولارتفاع درجة الحرارة المتواصل ولحاجة النساء إلى والرجال أيضا إلى التجميل وإلى زيادة الإرشادات الجمالية والصحية. إذن وأستضيف للنقاش في هذا الموضوع محمد رميل ومحمد عمر. أهلا بك. واخصائي امراض الجلد. طبعا هون دكتور احنا دائما في نطرحوا ياسر المشاكل هون النساء يختاروا في كان اهم ارشادات تخرج في الفصول بين الفصول وبين الحمان والبرد. شنو رايك؟ وهي كل فتره عندها مسائلها الخاصه بها. الحمان عنده ظروف الخاصين بها والبرد اللي عنده ظروف اللي يلطم يخصوا بها. والجلد بما انه يحيط بالجسم كامل عام على الجسم كامل هو واجه ترقاج جميع الظروف يتلائم مع الظروف اللي تجي معه. يلعاد حمان ويلعاد برود. عنده آليات تعطاها له مولانا من يعود الوقت بارد يتلائم معها لياك تخلي درجة حرارة الجسم الداخلي حوالي 37 درجة، ويلعاد ملي الوقت حامي يحاول حيله يتلائم مع ذيك الظروف كاملة. وعنده آليات لذاك، آليات من ناحيه الدوره الدمويه ومن ناحيه العصبيه وجميع النواحي الاخرى. زين. طبعا اخترت لهم هون ارشادات عامه عن طريق اخصائيه التجميل ومديره مركز الياسمين وهي لطيفه من تعمر لنشوف لك الارشادات العامه ونرجع. اول بعد تعدد السيده كاع عندها تثيق هي في نفسها وتعرف على انها لا ناحيه الجمال ولا ناحيه اي شيء تقد تصنع فيه كل شيء تقد تصنعه هي فيه موافق بيئتها هي وذاك الفارق عليها، ولا يلوحني عزت على اني نتطور ولا نبيع ولا نزيان نتملانا نضرب على نفسي وعلى جلدي وعلى راسي بياسر من المواد الكيماويه فيها الخطوره والخلق يتعايق منها. فلانه ما مشات فيها الدقه، فلانه قبلها نزيف، فلانه شق كراعها، فلانه طاحت منها جلده. هذا نختار نعود النساء الموريتانيات كاع ما يرتم يعودوا مازالوا في المرحله هم الحمد لله في اللي ظهر لي مولانا على اني نعتبرهم من اذكى نساء العالم وما شاء الله، ولا يرضتهم يعودوا على المستوى الثقافي اللي يعودوا الاشياء اللي خطيره اللي ما تقدر تطيح في مسمع الحد على فيه مازال المجتمع يديرها لجلوده ولا روسه. نعودوا نحن ضرك ما حاكمتنا عنهم ثقافه ولا رتبه ولا شيء. ترى لا نفس الشيء يا سبحان الله. ترى المدخن اذا دفعت عليه يقول لك الطبيب الحق يكمي، لا مانعه قلت الطبيب يكمي بيد الاطباء باخطائهم يا غير ما فرض علي انا تم دائما نزيد الكفه. اذا انت تدفع لحد يقول لك الطبيبه دير دهين، خرصي الاشخاص اللي لهم 10 سنوات و15 سنه هم يديروا الدهين، لا تخرصوا حد كيف انه شبح طبل وداير دهن وحاله، كيف انه شبح تقادت له على 4 اللي بشرته جديده وناعمه وقابله لانها تم يجي عليها شيء الجده عايده صعيب حد يجي مدمرها لا يعطيها شوي من الوقت تقدر تستغرق اسبوع. الناس مناعتها ما هي واحده، فيه اللي يدمروا اسبوع وفيه اللي يدمروا 7 سنوات وفيه اللي يدمر الناس ما هي واحده. في وحدين واحد يعذروا عليهم التجارب يندقوا بالامراض رزقهم الجليل ذيك المناعه. ما معناه اني انا نضحي بصحتي ونضحي بجسمي لنتم لا شفت نقول نعمر ذيك الزر الخاوي. نحن ذا ما قصدنا به على ان انتم دائما نثرثروا عليكم ونروعوكم بارقام خياليه يقير للاسف نحن على المحك وهذا يألمنا. بنا اللي نعتبره الحمد لله مجتمعنا من ثقف المجتمعات ونسانا من ثقفهم ولا نبقي تمين قال لنا ارض المليون شاعر اللي قال لنا ارض المليون مريض بنا نسانا. طبعا الارشادات العامه فيها اخبار ان الدهين من كان الدهين بدات الناس تقلع عنه شيئا فشيئا من كان لاحظته بدا يخف شوي لكن هم وعي بعد الامتيان بدا وعي. وشنو رايك في الماسكات الطبيعيه بدلا من الماسكات بدلا من الكيماويات؟ لا تم احسن من الكيماويات مع انها بعض من الاحيان تنزاد عن العادي وتعود الخلطات تعود مضره زاديه شوي. يا غير بعد لا تم دائما احسن من ذيك الكيميائيه اللي معدله بشكل فوضوي. زين. وطبعا اللي نشوف بعض تطبيق الماسك قدام الشاشه ونرجع ان شاء الله. نعطوكم مثال من المقشر قلنا لكم كدوين من العسل وكدوين من دقيق القمح وكدوين من السكر ونصف ليموهايه معصوره. هذا هو المقشر. تدلكيه بيديك على الوجه تدليك دائري بالزقنه تدلكيه على الوجه وضع على البشره كامله مده بين 5 دقائق الى 10 وتصقليه وراك تصقليه وهذاك. نقصلوا عنا المقشر اللي استحدثنا اللي درنا ربع ساعه ولا 10 دقائق نصقلوه نقبلوا له كمرطب
كدو والله 2 من السلية، نديروا معاه قطرة والله 2 من زيت الزيتون، والله اللوز، وإلا ما رينا زيت اللوز والله زيت الزيتون نديروا دلوير ونخلوه كمرطب على الوجه 4 ساعة والله على الجسم ونصقلوه. بالنسبة للبشرة الخشنة تقد تكرر هذا مرتين في الأسبوع، وبالنسبة للبشرة العادية الماء خشنة كافية مرة واحدة في الأسبوع يعني تفوت تجبر له نتيجة. دكتور، من درا هون اللي يعاني من طش واللي يعاني من حب واللي يعاني من تشققات والله اثر ايضا واسمه وجاك من درا كان قد تنفعوا فيه. ده مهم ليام التساؤلات يقولوا لك طب دواه ما يصقل وذاك علاش؟ هو كل نوع من هو جل عضو من الجسم، هو اكبر عضو في الجسم، واي شيء طرع عليه ما هو طبيعي فيه فما امكانيات له التغلب عليه. هذيك الامكانيات ما هي سحريه ولا هي مثلا لا هي تعدل، هي جزء معدل رجاج بشرط غير يعقود الشكل وما اللي الطبيب ما هو لا هي قيم ماشي وعد رجاج فيه شويه كحل والله شويه خضار هم يقولوا عنه ويمشي يبيض له البلد الاخر ويقعد يجري الاخر اخضر ويضيع. اذا فهم قاعده عامه ان رجاج لا يعدل اي دوسوه شنو، فهم قاعده عامه تقول اولا لا تؤذي. أول شيء يرتي عدل الطبيب إنه ما يسبب أذى بعد للجسم. معالجته ما هي مفرصية على أن الرجاج يبرأ. غير بعد ما يرتي عدل الأذية أشد من الأذية السابقة. وهذا هو اللي نهتم به إلى أقصى درجة. إذا يرتي يعالج ويخفف على وجهه الآخر. يعالج ولا يأثر تأثير ولا هلا الرواية صقرته يمشي تم لا يعدلها الدهر تام. ذيك تأثر تأثيرات حركة أشد من كامل في المستقبل وفي داخل الجسم من نفسه. زين. طبعا نشوف لك نموذج من الماسكات الطبيعية أيضا نفس الأخصائية وهي الأخصائية لطيفة من تعمر مديرة مركز الياسمين نتابع ثم نعود. فيه ماسك ثاني بالنسبة للبشرة يومي متوفر اللي هو زاد معدل مشي متوفر في الأسواق راعي معدل من بنانة لا تقضي بناناية لا تفوزي عليها وتديري معاها هذا تكدادو من الزبادي إلى ما توفر لك لا تبقي قبضية إلى ما توفرت لك قبضي اللبن الرايب يسوى ما يخسرش ديريه معاه وديري معاه لفير خميره ديري معاه شي ما يلحق ربع كدو منها وهذا تخلطيه للتكدادو منها وبنانايه وكدو من العسل وربع كدو من الخميره هذا ديريه مولي زين نضاره البشره ونعومتها ويفتحوا. هذا ماسكات اكثريتهم الين تواض به اول خطوه لا يتخلق لا يترطب جلك ولا ينعم ولا يجد ولا يمولي الين تواض به تعرفي على انه مساعدك على التفتيح حتى على تفتيح الجسم. سابق دير واحده ماسك والله 2 وتقول هذا ما رايت له نتيجه الاساسي يعود ما يدير فيك الحب ما يقبلك الوكله لجلك ما يحمر جلك اعطيه الوقت ولا ان شاء الله تعالى يوقف عليك شي فيبي اللي الشصه الطبيعي لازم من الصباح الاساسي لا تعود انتيه لان هذا على العاده لا يحسس منه يا غير ما يقدر نحكم على الناس كامله انت مثلا بشرتك جافه والله بشرتك دسمه والله معتدله عيال تخلق على انك تعطي ماسك وصفه خاصه بالبشره الدسمه تراه يتحسس منها ذا اللي بشرته دسمه يا غير نعود انا نعرف ذاك اللي موافقني معناها بتمونك فيا ترى خاصه لا نعطيها انا الوقت الين يعطيني النتيجه. دكتور احنا هون عندنا ايضا الشعر مشكله الشعر درك من درك قالوا انه ملاح في اللبس وملاح في غاز وملاح في بانهم يسلتوا الراس وايضا الحمان انه يخسر مال الراس. شنو رايك؟ شو هي شو تعمل الشعر؟ هي هذا النوع كيف قلت لك من البدايه انه الجلد والشعر والاظافر اذا كان لا عضو من اعضاء الجسم وتركيبه عنده تركيب خاص واي ظرف خارجي يسبب تاثير على ذاك التركيب اللي ذاكو وذاك التاثير حسب نوعيه الظرف اللي طرا. الى عاد الحمان غالبا في البدايه يسبب شده تعرق والعرق هو من نفسه ماده انتيسبتيك مثلا ماده تخفف من تاثير بعض من الجراثيم وتبرد الجسم مملي. معناها هذيك الحراره الخارجيه اللي متينه
ذاك التعرق ذاك مكافحة له. زين. يعني ذاك التعرق ذاك ومع الحمان ومع المواد اللي تندار ذيك المواد تنحل في العرق. ومنين تنحل في العرق قد تسبب أذيات. زين. الشعر هما اللي عندهم ساكين مواد اللي نداروا عليه وسبايق ويبدلوا له، وحناني هما اللي لا عن قصد والله عن شهد. يا للاسف شي يدير الحنه يعطي 6 اشهر ما يمس بوقه ويجيب لك سباقه مرفوده انها ممنوع عليها كاع لانها تندار، ورا الحنه والله سابقه يكون بعد 6 اشهر يجيبها دايرها يامس ويقول لك ما تلصق السباقه الينا نبط عليها الحنه للاسف. وفيه هذا الفروهات وذو السبايق وذا اللي يبادل وعنده هو مساكين هو اللي زاد من الالم اللي راجين ان شاء الله على انه يخف عنه بدون ماسكات. شوفي عندنا هون شي بسيط، عندنا شي بسيط، عندنا هذه الخلطة عبارة عن كاس زيت زيتون. إذا ما رأيتي زيت الزيتون ديري يا دلوير، وإذا ما رأيتي دلوير ديري زيت اللوز، ديري أي زيت عندك انتية تعرفي انت على انك في يومياتك على انك قايله انت على انه مرافق راسك، وإذا عاد ما هو مرافقه ديري ذاك الزيت جربي به اللي متوفر لك، ديري معاه حبة افوكا اطحنيها معاه وديريها على راسك. نفس الخلطة نفس الشيء الافوكا اللي ما تجبريها تقدري تقبضي لك بنانة، تقدري تقبضي بنانة بعد المتوفرة، بنانة دي متوفرة تحوزي عليها وتطحنيها في كاس من اي زيت متوفر لك، يا اما زيت الزيتون يا اما زيت الخروع يا اما زيت دلوير، شي من الخلطة يعود موافقه بسيط ومتوفر لك تحوزي عليه تخلطيه وديريه على راسك كماسك تغسليه وراه. هذا يندار على الراس وينصقل حد ينصقل وراه الراس، ما انه لا يمصمص ينصقل حتى وراه الراس. فيه كيوي هذه مفيده للبشره ايضا ومفيده للشعر، فيه كيوي راعيها مطحونه مع الزيت ديريها لراسك. لا نشوف لك نموذج من ماسك مقشر تبييض البشره، تقدري تعدليه انتي في المنزل. لا تقبضي كدوين من العسل وكدوين من دقيق القمح وكدوين من السكر وعصير ليمون. ها لا تحوزي عليه نصف عصير ليمون، هاي نصها لا تحوزي على نص عصير ليمون هاي، وكدوين من السكر وكدوين من العسل وكدوين من دقيق القمح، وتضربي هذا تخلطيه تخوضيه لين يتخوض وديريه ببشرتك. وذا الفوت دايرتي على بشرتك تفوتيه تشتغلي فيه، معناها زاد الدلكيه تدليك خفيف كيف داك تدليك المقشرات قد ديريه اللوجه، لان استبدل لك السكر بالملح من اجل الحساسيه تخفيفها ما تخلي، لان الملح يسبب دائما داك ثري واقي الحساسيه. واخترنا لكم السكر، استحدثنا السكر درناه مع دقيق القمح ومع العسل وعصير نصف ليمون وديريه على بشرتك مره في الاسبوع. والفتره اللي لا تفوتي دايرتي ديك 10 دقائق قماش ولا ماسك دائما يمشي في الحدود ما بين 5 إلى ربع ساعه، تحكي تفوتيه تشتغلي فيه. يسوى اللوج ويسوى الجلد صالح لجسمك كامل. هذه ماسكات طبيعيه تقدري ديريها من شكرتها كاع انك تقدري ديريها اللوج وديريها لجلدك الاخر الين تفوتي تعطي بها المده بين 10 5 دقائق حسب قضتي سنست تغسليها عنك وتعودي مشهزه حذاك كدو من السلياء خلطتيه العاده لا لوجه وتعدلي الكميه حسب حاجه جسمك. اللي عاد جسمك كامل لا تزيدي كميه الحليب، لا تقبضي السلياء تقطري فيه يا اما من زيت اللوز اللي عاد عندك والله زيت الزيتون، واللي عاد ما متوفر عندك زيت الزيتون لا مانع تقبضي دلوير. واللي عاد عندك انت مرطب في الدار مولي تبقي ديريه تقدري ديريه مرطب طبيعي تقدري ديريه لجلدك. ذاك بالنسبه للتقشير. فيه ماسك يومي ايضا خاص كيف ما قلت لكم. المراه يلا تبحث عنه. نضاره البشره اولا يسوى لونها شني بشره اللي عادت بيضاء وشاحبه ومتاذيه بها الدهاين، هذه ما يلقى حد يقول انها زينه. المراه يجب على انها يعود ملمس بشرتها ناعم هو اللي تبحث عنه. يجب انها تعود تبحث عن نضاره البشره ونعومتها. يسوى لونك شنو؟ يسوى درجتك من اللون، يسوى بيضاء، يسوى متوسطه، يسوى سمراء.
المهم المرأة دائما النعومة هي الأولية، والتفتيح مع الراحة ومع مسكات الطبيعية ومع شيء طبيعي مرور الزمن، شيء طبيعي ما لا يتراي نتيجته أسبوع ولا لا يتراي اثنين، لا يتراي لا بالتكرار، لا تحسي بها كبداية غير شوفها بالعين المجردة بالمواظبة. سمعتي؟ لا هي نوفا من ذاك بالنسبة للتقشير. لا نقيسو ماسك ثاني خاص بنضارة البشرة، هذاك الأول لا نقيسو الماسك اللي خاص بنضارة البشرة. يومين قلت تقبضي خيار، تقبضي خيار صبع منه، وتقبضي ياور، وتقبضي العسل. هذا تخلطيهم ولين تعودي تبغي تبدلي عنك العسل عن الخيار، تقبضي لك ديري كدو من الدقيق. الدقيق نحن متوفر عندنا، تقدي ديريه اللي فيه شي من الخلق مولي تعود عنده مشكله مع العسل، عنده خيارات يقدي يدير العسل ويقدي يدير له خيار. تقبضي خيار وتقبضي معاه كدو من الدقيق، وتقبضي معاه ياور، ولعتي ما عندك ياور تقبضي اللبن الرايب نظيف عندك في بلك، وتقبضي منه كدو ولا اثنين، وتضربيه حسب تخلاط العجينه لين تعود متمونه كتيها المسك عليه معيش بين العيش وساي دون ذاك، الين تعودي امونك فيك دقيقه تخلي عنك العسل، الين يعود امونك معاها العسل تقدي تديريها معاها الين تعودي تبقي. هذا بالنسبه لنظافه البشره، هذا لين تحافظي عليه يوميا، لين تمي كل نهار تقبضي صبع من الخيار يوميا. هذا مسك تقدي تعدليه يومي، لين تعودي تعدليه يومي، لا تخليه يبس، لا تشي عليه على الوقت من بين 5 دقائق الى 10. قبضي صبع من الخيار، قبضي كدو واحده من الدقيق، وقبضي معاه شي من ياور، والله البن الرايب عندك العاد ما توفر لك ياور تقبضي البن الرايب. هذا زين نظافه البشره. وفيه مسك ثاني مولي خاص بالبقع، داين جدارك للبقع اللي هي ياسر من الخلق يعاني منها للاسف الشديد، وهو اللي يضطر دائما على انه يميل شور مواد كيماويه متينه به مشكله البقع. داهي نعطوه ذا المسك الين يواظب معاه دور يشوف نتيجته، الين يمشي معاه على يصبر عليه. ضروري في المسك يعود ما يحمر وجهك، يعود ما يقبلك الوكله بوجهك، يعود ما يدير فيك الحر. هذا مسك موافقك معناه تقدري تمشي معاه على الزمن، الين يعود موافقك تمشي معاه، ولين يعود ما هو موافقك تبدليه عنك شو مسك ثاني تحاولي معاه. معناها انه مسكات لا ينفعوك لا بالصبر معاهم. لا تقبضي عصير ليموهاية، هذا راعي ذا المسك. لا تقبضي عصير ليموهاية وتديري معاها نص ورانجايه ليموهاية ديري كاع عصيرها نصها، يقل ورانجايه لا ديريها نصها. ولا تقبضي كيوي عاد متوفر هون في الاسواق ما شاء الله، ملانه منه البقالات وملانه منه الاسواق. لا تقبضي حبه من الكيوي، ولا تضربي هذا بالنسبه للوجه، هذا ديريه اللوجه. ولا عدتي عندك فطني بقعه داكنه في بلاد من جدك تبقى ديريه له لا مانع، وتضربي هذا وتديريه تحوزي عليه وتشتغلي مولي فيه 4 ساعة، وتخليه 4 ساعة هاني وراها ما مسيتيه، وتصقليه وراها بالماء البارد. لا نكرر مسك البقع. لا تقبضي عصير نص ليموهاية، ولا تقبضي نص ورنجاية، ولا تقبضي معاهم حبة كيوي. هذا لا تخلطيه. وإلا عدتي فطني ما عندك خلاطة ماكينة تقد تصقلي مهرازك وتدقيه لين ذاك، وتقبضي قربالة وتقربليه لين يجيك منه قربالة تعود ما هي رقيقة ولا هي واسعة، تخرج لك منه اللي يحصل لك منه مسك، وتديري على وجهك. ما بالضرورة تعودي عندك خلاطة حدك تقدري تعدلي له هذا مسكات. هذا بالنسبة للبقع. فيه لا نمشوا على البقع ونقيسهم اللي مسك للتفتيح، حد مثلا ما فيه البقع ويبقى مسك يعدلوا في الدار. لا تقبضي كشور بنانية ادي فايدك. لا تقبضي كشور بنانية، ولا تقبضي معاهم كشور بومبيتير بطاطس، ولا تقبضي معاهم
نص ليمو هاي بقشورها تقطعيها معاها، ولا تقضي معاها حبة الافوكا اللي عادت عندك ومتوفرة هي زاد مولي. انا خلصت الفواكه اللي تستخدم في الماسكات العالمية، خلصت اللي منها متوفرة في الاسواق، هو اللي اخترت لكم على اساسه الماسكات. الافوكا متوفرة في الاسواق وتحوزي عليه هذا وتديري معاها إذا بقيتي كاس حليب إذا بقيتي حليب عدلتيه انتي ماشي مسليه مع هذا، ولا بقيتي تقضي حليب طازج اللي عندك المهم يعود ما هو رايب زاد. الحليب اللي يندار معاه يعود حليب طازج ما هو رايب، وتضربيه في الخلاطه. هذا مسك ايضا للتفتيح، هذا يصقل مواظبته تبيض البشره تصقلها. راعي هذا مسك له الافوكا مع كشور كومبيتير مع كشور بنانا مع نص عصير مع نص ليموهايه بكشورها، هذا مطحون معاه. هذا مفيد للبشره. فيه ماسكات ايضا مولي زينه اخرى، منها كاروت هذا كاروت وحده مطحون مفيد للبشره. لا مانع عن حد عنده كاروت يتم يديروا في المنزل يعدل منه ماسكات الى يعودوا موافقوا معلوم في البشره وغذيها. هذا مولي لا ينسدي معاه نصيحه، اعلن المراه يا تركز على شراب الماء وتركز على الرياضه وتركز على طعيمتها على اللحم، ما هو وصفه سحريه بل العكس كاع. الخضار تركز عليه في منزلها، والحبوب لتركتها والراسه هي والبشرتها، وتشرب تكثر شراب الماء وتعدل مع الرياضه تجبر على الاقل تفتيح بسيط، وعلى الاقل نعومه بشرتها هي وصحتها داخليا وخارجيا باذن الله تعالى. فيه بطاطس بومبيتير مولي نفس الشيء قد نعدل منه مسك، ونقدانا الى نعود بدرجه من التمييز للفواكه اللي عندي في الدار والخضار. نقدانا نعرف الفاكهه السنن اللي نعرفها انا على الني، الى عند قاط شريت مرطب والله الى عند قاط درت مسك في الدار، الفاكهه اللي موافقتني لا مانع اعلني نعدل انا منها مسك لوجهي نعدلو في الدار. فاكهتي والله خضاري حتى كشورهم الى حست عليهم وطحنتهم والله دقيتهم والله اي شيتهم وعصرتهم. هما يا سبحان الله الناس اللي تؤمن بالطبيعه قالت تعلن توصلت على الكدقدي تعدلي كاع من هذيك الخاص بالدار يا سبحان الله. انا قد خرصي الفاكهه اللي متموك فيه تحوزي عليها وتبيضيها وتعصريها، وذاك اللي لا يؤخذ لك منها تعدلي منه دهينك. ما دام فيه شيء يقول لك صالح نهارين ثلاثه، فيه شيء يقول لك انت تعود دارتي في الجدار مجرد تتغير ريحته ماكله صالح للاستخدام تبدليه عنك، معناه ان فيه ماده كاع تؤمن لا بالطبيعه وذا اللي خارج منها حيث هو. هذا الطازج يبقوه دائما الناس تبقيه عند الاعشاب المجففه به اللي طبيعي على انك شي تعرفيه وذاك وتفاص تميزي فيه. اذا جاتك فاكهه جديده تميزي كانها درس والله جديده، بينما اذا جاتك عشبه انت ما هي من بيتك ولا تعرفي من منين جايه ولا تعرفي كانها ناثره كانها جديده ويا كان خلاطها شنو ويا كان كميتها شنو، معناها على انك يتحملوا اخطائك في ذا اللي طبيعي عندك ما تحملتيه في شيء ثاني ما تعرفيه ما عندك عنه خبره. هذا بالنسبه للفواكه. فيه مسك ثاني قدو نعدلوه في الدار راعي صفار البيض ولا فاشكري تقدي تطحنيه يرطب بشرتك ويغذيها وتقدمي تمي تعدليه مرة في الأسبوع. فيه مولي الافوكان قلت لك مفيده، ونتيجه ذاك دائما تشوفي الماركات العالميه تعدل دائما اكثريه الافوكا يعدلوا منه ويعدلوا من كيوي الافوكا مع صفار البيض راعي دكتور
من درا هون اللي يعاني من طش واللي يعاني من حب واللي يعاني من تشققات ولا اثر ايضا واسمه وجاك من درا كان قد تنفعوا فيه جل عضو من الجسم هو أكبر عضو في الجسم وأي شيء طرأ عليه ما هو طبيعي فيه ثم إمكانيات للتغلب عليه. هذيك الإمكانيات ما هي سحرية ولا هي مثلا لا هي تعدل، هي جزء معدل رجاج بشرطه كيل يقود رجاج الشكل وما اللي الطبيب ما هو لا هي قيم ماشي وعد رجاج فيه شوية كحل والله شوية خار هم يقولوا عنه ويمشي يبيض له البلد الاخر ويعود يجري له اخر اخضر ويضيعه. اذا فهم قاعده عامه ان رجاج لا يعدل اي دوس وشنو، فهم قاعده عامه تقول اولا لا تؤذي. اول شيء يرتي عدل الطبيب انه ما يسبب اذى بعد للجسم. معالجته ما هي مفرصيه على ان الرجاج يبرأ غير بعد ما يرتي عدل الاذيه اشد من الاذيه السابقه. نشوف ذاك نموذج من ماسكات الطبيعيه ايضا نفس الاخصائيه وهي الاخصائيه لطيفه من تعمر مديره مركز الياسمين نتابع ثم نعود. اليدين والكرعين نختار نقول للسيدات على انهم لازم نحبسهم الضغط عليهم على انه ما يتواسع. هذا تعراق اليدين مواد كيماويه وتعراق الكرعين اللي تم لهم السيكين الين فجأة ما علم بها رجاج على انه ما هو صحي لا يتواسع. انا ذا الجسم ما خلق فيه الله شعره واحده ما هي على اساس وظيفه لا يتعدلها يا سبحان الله، ولين ما تعدلها مولاها عليه مخلفات داخليه وخارجيه. يارتنا خلوا اجسامنا يتنفسوا كافي مسي لا لبسنا لهم لباس ساترهم ولا تلينا نعربوهم والله شيء نحوزوا عليهم نحوزوا عليهم وننظفوهم كلهم يقدين دار له قماش القمح والعسل اللي عطينا عليه مثال قبي ويقدين دار لهم مولي اللي للبقع ذاك ماسك اللي مديون قماش اللي معدل من عصير نصف ليموهايه ونصف فرنجايه وحبه كيوي. هذا يخلط ويندار على ذوك البقع الداكنه في الكراع وتزيديه تقدي تزيديه بذور الدلاح تقدي تزيديه بذور التفاح تقدي تزيديه بالشعير تهرسيه وتملسيه لين يعود فيه شويه اي شيء بذوره خفيفه لا يتنحك حك بسيط على ذيك المناطق اللي خاشينه في الكراع ولين تلا نعدلها له ونقدر نحوز على الكراع نقبل له شويه من الماء ندفيه ونقطر فيه من الزيت ونقدر ندير فيه شويه من الملح الى عت من الخلق الماء يتحسس من الملح ولا عت من الخلق يتحسس من الملح ندير معاهم شويه من الخل ولا عت تيشه منه نسخنه لا الماء وندير معاه الزيت ونرقع فيه الكراع شويه لين ينقع تليان نيك اللحوم الميجتل فيه وذاك الخشن تعودين ندير له قماش يتبورى منه ذاك اللي فيه بسرعه ونحوز عليه الصوره ونرطبه بكريم مرطب الى عاد ما عندنا قبل له زيت نرطبه فيه. قلت في حلقه ماضيه بان العمليه متكامله نهايه الله يكثر شرب الماء والرياضه والتغذيه السليمه وايضا يعس حد من الشمس وقلت لي الله حد يعس من الشمس طيت نصيحه مستذكرتها ورك يتم يستحلف لها يعطيها بظهره ويصد عنها ويحاول انه يدير زي ولا يحاول يدير شيء قليل والله يلبسها كاع هم معي عاد ذاك. نشوف لك ايضا مسكات عن الشعر مسكات طبيعيه مفيده للشعر ونرجعوا. اعطيني ارشادات عامه طبعا اذا تابعنا عاقبوا اعطيني ارشادات عامه بنا في ختام الحلقه ارشادات عامه عن التجميل بصفه عامه يستفادوا منك مشاهدات. لا نعلي الكلمه اللي قلت قبيل ان اولا لا تؤذي. طبيب اول شيء عدلوا انه ما يسبب اذيه اشد من الاذيه اللي لا يداوي وذاك كما يدور الصقر انه هو لا يرجع الشيطان من حالته ولا يعدل مشاكل خاصه متى قد حد يزور الطبيب اخصائي جد انت يلا زوروا اي والله في كل وقت يلا زوروا اي وقت شنو يقد يزوروا يلا زوروا في اي وقت يسوى ما حاسب شيء الحمد لله عاد وجد يسوى ما حاسب شيء يالتو تم مره للتغذيه تقريبا ليش الارشادات عامه قد يتم يزوروا يعطيه ارشادات عامه حول التغذيه وحول الظروف ياكل تعطوهم وقتهم بعض ما نخلو شيء بعد اللي كان جانا في وقت مناسب نعطوه الوقت مناسب غير الطلب اكثر من العرض عاده زين والى عاد فم قصور والله شيء ينبه حد عليها غالبا الطبيب من ينبه على قصور لا يتراجع. اذا طبعا شكرا لك في ختام هذه الحلقه شكرا لاخصائي امراض الجلديه محمد نبيل ومحمد عمار شكرا لكم انتم ايضا مشاهدينا الاعزاء في ختام هذه الحلقه شكر خاص لطلبه الشيخ ضيف والمخرج القارئ من الدحيم الى اللقاء. برنامج اهتمامات برعاية شينجيتال أكثر مما تتخيل.